Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah تكونوا بخير وعلى خير. Aujourd'hui, جيتكم une nouvelle vidéo pour partager معكم qu'est-ce que j'ai préparé pour mes invités. C'est quoi comme recette. Donc غادي نبارطاجي معكم de A à Z شتا درت et غادي نديرها لكم sur deux vidéos باش هكا ما نطولش عليكم بزاف. دروك لي في غادي نوجدوا انصامبل لي ديسير بديت بهم هو الوالا. دونك غادي ندير 3 فيرين. دونك لا بروميير ريسيت غادي ندير باناكوتا او فريز. دونك بور لا باناكوتا غادي نحتاجو 500 مليلتر تاع كريم فريش ليكيد نديروها في لا كاسرول تاعنا. نديرو 35 غرام دو سكر ونديرو 3 كويير تاع نواه كوكو. دونك غادي نخلطو كل شيء ونديروه يغلى. دونك كي يغلى كي نغلوه ونشوفو سي بون بدا يغلى لنا نديرو نصفوه. دروك غادي نوجد كولي دو فريز. دونك هنا عندي 250 غرام تاع لي فريز. عندي هنايا ندير 2 كويير اي دمي تاع سكر وندير نص كاس تاع ما نص كاس صغير ماشي كبيره. فوالا سي تو. ابري نديره يغلي. كي يغلى لنا نطحنوه يولي كوم اون بيوري. ودروك ابري ما هذاك لو ميلونج تاع لا كريم فريش و نوا د كوكو اي لو سكر هاوا فاضلنا. دوك غادي نصفوه. خاصنا نصفوه من هذاك نوا د كوكو. دروك كي صفيته دونك غادي هادوك لي دو فوي دو جيلاتين اللي دابونا في الماء عصروهم مليح من الماء ونقيسوهم في هاد لو ليكيد حتى اللي يذوبوا. دوك نحسوهم وحدهم في هذيك لا شالير دابو. هما ديريكت دابو لنا. دروك دونك كي هذيك لا جيلاتين دابت دونك انا خيرت دي فيرين صغار. هاد لو موديل بغيت نديرهم سوا تعمروا لي فيرين تاعكم نورمال ابلا كوم سا بعد تزيدوا هذاك لو كولي دو فريز سوا ديرهم انكليني هكا باش هذيك الباناكوتا تاعنا تجي النص هاك اي لو كولي دو فريز يجي من الجهه الاخرى. دوك نوريكم كيفاش غادي ندير. دوك نديرهم في هاد لو مول هكذا باش يقعدوا انكليني كوم سا. كيما كنتو تشوفوا فيهم.
فوالا. ابخي نعمروهم. خاصنا نعمروهم كاع كيف كيفي. فوالا لي في هاني عمرت لي فيغي نتاوعي. دونك غادي ندخلهم يبردوا كيما راني دايرتهم هكا، ندخلهم في الفريغو يبردوا عاده باش نزيدوا لو كولي دو فريز، باسكو هكذا ماهمش جامدين. كون نزيدوا لو كولي دو فريز غادي يتخلط لنا. دونك نديرهم يبردوا كي نشوفوهم شدوا رواحهم عاده نكبوا هذاك لا بيغي دو فريز. ها هو لو كولي دو فريز ها هو طاب لنا. دونك طحنته من بعد غادي يكون لنا هكذا ليكيد. تبغوا تخلوه ليكيد كيما هكذا، تبغوا تزيدوا شويه تاع جيلاتين، نص حبه جيلاتين باش يعقد شويه. انا درت 2 كويير دمي تاع سكر في لو كولي دو فريز باش ما يجينيش حلو. مي الا بغيتوه يكون حلو خاصكم تدوبلوا لا كونتيتي، ديروا 5 مغارف. اي سي ميو تزيدوا لا جيلاتين في لو كولي دو فريز باش يجيكم عاقد. وابخي ما شدت روحها هذيك لا باناكوتا، دوك نخرجها ونزيد فوقها لو كولي دو فريز كي يكون بارد هو تاني. ودروك لي في غادي نوجدوا لو دوزيام ديسير تاني اللي غادي ندير دي فيغين دو تارت دو سيترون. دونك باش نوجدوا لا كريم دو سيترون اون ا بوزوان 3 بيضات، et 150 g de sucre. Après نزيدو 15 g تاع مايزينا، une pincée de sel, نخلطوها بيان. Après نزيدو jus de 3 citrons، surtout صفوهم كي تعصروهم. ابخي غادي نديرها في النار و يفو با اريتي باش تخلطوا باش ما تلصقناش حتى تتقال وتولينا ان كريم. فوالا لا كريم تاع لو سيترون هيا واجده. كي تولي كيما هكذا حبسوا عليها النار. باغ كونطخ ما تحبسوش من التخلاط باش ما تلصق لكمش وما ديرلكمش دي بول. فوالا اون فوا نقلعها من النار. دونك نزيد عليها 60 غرام تاع لو بور. مادامها حاميه خاصك ديري لو بور. ابخي نكبها هنا باش ندخلها في الفريغو تبرد. ونغطيها بالسيلوفان باش هكا ما تديليش لا كروت. نغطيها بهاد لا فاصون. خاص السيلوفان يكون لاصق مع لا كريم باش ما تديش لا كروت.
فوالا ونخليها تبرد ابخي نعمر لي فيغين تاعي. فوالا لا كريم دو سيترون ها هي بردت لنا. دونك غادي نعمروها في لابوش باش نعمرو بها لي فيغين. خاصكم تخلطوها كي تقلعوا السيلوفون، خاصكم تخلطوها قبل مليح حتى تولي ليس عاد باش نعمرو في لابوش. دونك هنايا راني درت غاتو بور طحنته، شريته ديجا واجد، استعملت هاد لا مارك بوتي بور. دونك طحنته اون بودر ودروك غادي نعمر به لي فيغين. انا خيرت هاد لي ميني فيغين. دونك نعمرو اون كويير دو شاك. Maintenant les filles باش نكمل la touche finale pour les verrines de tarte au citron. Donc هنايا درت 2 بلون دوف مع 150 غرام دو سكر. طلعت البلون دوف هو الاول، ابري قعدت نزيد بشويه 150 غرام دو سكر حتى ولا لي كوم لا مورينغ. فوالا ابري ما كملت لا مورينغ تاعي غادي درك نحمرهم شويه بالشاليمو. وهنا les filles pour la mousse au chocolat غادي نديرو mousse au chocolat au lait et chocolat blanc. Donc on a besoin 180 g de chocolat au lait, 180 g de chocolat blanc. وهنا عندي deux blancs d'œufs طلعتهم en neige et l'autre aussi 2 blancs d'œufs طلعتهم en neige. Donc ça fait 4 blancs d'œufs en neige. وهنايا عندي 250 millilitres تاع لا كريم ليكيد، كريم فريش ليكيد راني سخنتها ديجا راها واجده. Et on va diviser la crème fraîche liquide en deux. Donc ça donne 125 millilitres de chaque. غادي نكبو 125 millilitres في chocolat blanc et 125 millilitres في chocolat au lait. Donc نخلطوا le chocolat blanc avec la crème fraîche liquide حتى تذوب باسكو راهي سخونه. et pareil pour le chocolat au lait تاني نخلطوها حتى تذوب. Et là, on va mélanger les filles, le mélange تاع le chocolat et la crème avec le blanc en neige اللي طلعناه. Mais il faut تخلطو غير بشويه باش le blanc en neige ما يهبطلناش. Et pareil pour chocolat blanc. pareil نخلطوها مع les 2 blancs d'œufs اللي طلعناهم en neige وثاني نخلطو غير بشويه. هنايا غادي نعمر لي فيغين تاعي تاع لا موس شوكولا. خيرت هادو كاري، دوك غادي نعمروهم في النص.
فوالا لي في قبيله كي كبيت عمرت لي فيغين تاعي بلا موس وشوكولا. درتها تبرد قبل باش تشد روحها، لخاطر شكون نكب فوقها ديريكت لا موس وشوكولا بلون دوك يتخلطوا ما يبقاش عندنا هذاك لي دو زيتاج. دروا كي بردت ميم لا موس بلون لا موس وشوكولا بلون راها بردت لي، دونك نعمرها فوق لا موس وشوكولا. Et là, on va décorer avec des feuilles d'or alimentaires. هنا لي في غادي نوجدوا لا بروميير ريسيت انصامبل. غادي ندير سوب او بواسون. دوكو خاصنا بور لا سوب خاصنا 2 كاروت، 3 طوماط قلعت لهم لابو، عندي هنايا 5 فصوصه تاع توم، وهنا نص حبه فلفله حمراء مقطعه، عندنا هنايا حبه بصله، وهنا عرش تاع كرافس، وعندنا وسي بصله خضراء درت غير حبه بصله خضراء، وعندي هنايا قد 250 غرام تاع كابويه حمراء مقطعه، وهنا درت بوكي صغير تاع معدنوس وقزبر. وهنا الحوت انايا دونك الحوت تقدروا ديروا واش تتبعوا، كيما انا درت لو فيلي دو كابيو درت واحد، ودرت لو فيلي تاع الميرلون ها هو درت دي ترونش موين. فوالا عندي واحد الرطل هكذا. اي نسحقوا زيت زيتون مغرف، 2 مغارف كبار تاع طوماطيس تاع القوطي، فلفله حمراء، فلفل الكحل، ملح، و2 ورق تاع عرن. غادي دروك نبداو انصامبل. دونك نديرو في الطنجره تاعنا زيت زيتون، غادي نديرو البصله الخضراء تاعنا، نديرو الكرافس عشق تاع كرافس، نديرو هاد الكابويه الحمراء، نديرو هذيك نص حبه تاع الفلفله حمراء اللي قطعناها، نديرو 5 فصوص ثوم، ونديرو 2 تاع لي كاروت مقطعين، وهنا نديرو هذاك لو بوكي صغير تاع قزبر ومعدنوش فريمون صغير، ما بغيتش نكتر. و اون بليس نديرو لي طوماط تاعنا، غادي جوست نقطعوهم اون دو. فوالا نقطعوهم اون دو. فوالا. والحبه تاع البصل تاعنا نقطعوها ثاني اون دو ولا اون كات كيما تبغوا. فوالا. من بعد نديرو الحوت تاعنا كاع، ابخي نديرو 2 مغارف كبار تاع طوماطيس تاع القوطي، طوماط كونسونطري، نديرو فلفله حمراء. بون انا درت فلفله، نورمالمون نديرو فلفله حمراء حاره تجي بوكو ميو كو فلفله حمراء حلوه، مي انا ولادي ما يقدروش ياكلوا الحار، دونك درت لهم غير الفلفله حمراء حلوه. اي لو بوافغ والملح، و2 ورق تاع رند. درك كي درت كلشي بارد في البارد،
غادي نقلوهم من بعد نزيدو لهم الماء. اي فوالا لي في، دوك هيا كي قليت كلشي غادي نزيد الماء حتى كلشي يدرك. فوالا ابخي نبلع عليها في لاكوكوت كي تبدا تصفر 20 مينوت وطفوا عليها. كي تشوفوا ساي الحوت بدا يتفتت عرفوا بلي كلشي طاب. ابخي نطحنوها افيك ان باتور. فوالا لي في، هيا لا سوب تاعي طابت. دونك ابخي 25 مينوت طفيت عليها وحليتها. دروك غادي نطحنها معاكم وتشوفوا كي خرجت لي. دروك راني كملت لي فيه، طحنتها كاع والقوام تاعها يخرج هكا ما ثقيل ما خفيف. ودروك لي فيه غادي نوجدو لي بولو اللي ما يعرفش سي الببوش تاع البحر. دونك غادي نوريكم كيفاش غادي نطيبه. في طنجره غادي ندير حبه تاع كروطه من كاروت، ابخي ندير لي بولو تاعنا. ودروك نديرو فلفل الكحل قد مغرف بريس كبيره، الملح تاني قد نص مغرف كبيره. نديرو نورمالمون ندير اون برونش تاع زعتر، مي انا راه كلشي هنا دونك غادي ندير قدامكم باسكو الزعتر يعطيه ان بون غو. فوالا كوم سا سوفي. نديرو 2 وراق تاع عند. دونك نديرو نعمروه بالماء قد 1 لتر دو ويخلوه يطيب على خاطره. نقول لي نص ساعه هكا باش يطيب لنا. من بعد نقدمه بلا مايونيز ونقدمه مع لو سيترون هكذا ينتكل. ودركا لي في هما لي بلو راهم طابولي. كي طابوا في الماء بخي 30 مينوت طفيت عليهم، زدت لهم كاس تاع الماء بارد باش هكا يحبسوا لا كويسون. ودروك صفيتهم شللتهم وغادي ندخلهم في الفريكو باش يبردوا لي باسكو ينتكلوا باردين. وهنا لي في غادي نشرمل لي ليغوم تاعي. بغيت ندير دي ليغوم سوتي. دونك غادي عندي لي بوم دو تير دونك تقطعوها كيما تبغوا. هنا عندي دي كاروت، تقدروا ديروا دي كاروت اون رونديل كيما انا درت دي بيبي كاروت دونك سي دي ميني كاروت. وهنا عندي اللوبيا خضراء. دونك غادي نبدا بالمعدنوس، غادي نقطعه ودركا غادي هذيك المعدنوس اللي قطعناه نديرو شويه شويه. ومن بعد نزيد كل واحد فيهم نزيده 2 تاع فصوصه تاع الثوم غابي. كيما هنا عندي غروند كونتيتي دونك درت حبات يكونوا كبار غادي نرابيهم. ودركا غادي نزيدو لي زيبيس. غادي ندير لي زارب دو بروفونس، ندير فيهم كامل لي زارب دو بروفونس. نديرو قزبر يابس مطحون،
ندير فلفله حمراء، ونديرو فلفل الكحل، والملح، شويه زيت زيتون قد مغرف سيتو، مغرف كبيره. اي مانتونو ابخي ما شرملت لي ليغوم تاوعي ليسي، غادي ندير لهم سيلوفان باش يتشربوا هاد الشرموله. ابخي كي نقرب باش نحط الحشا نفورهم ا 90% با 100% حتى يطيبوا يقعدوا يتفتوا، نطيبهم ا 90%، ابخي نقليهم في شويه دهن. ودروك غادي نشرمل لاصول ونخليها هكاك تشرب الشرموله تاعها. دونك غادي نوجدوا لها الشرموله اونصومبل. هنا درت المعدنوس مقطع، هنا درت زوج فصوصات ثوم غابي، غنزيد معاها زوج مغارف زيت، نزيدو معاها زوج مغارف تاني تاع جو دو سيترون، فلفل الكحل، شويه فلفله حمراء، والملح. دوا شويه ملح، دوك هادي غادي نشرملو بها كاع لاصول، ومن بعد نخلوها تتشرب الشرموله تاعنا، ومن بعد نوريكم كي غادي نطيبها. وهنا ليسي باش نطيب لاصول تاعي درتها سور اون بلاك الكتريك. دونك درت شويه تاع دهن هكذا كيما كنتو تشوفوا راني ندير. ابخي غادي نستف لاصول تاعي باش طيب. Et maintenant les filles, je vais préparer ma table وغادي نوجدها معكم pour vous donner des idées.
Et voilà les filles, غادي نحبس هنا la première vidéo باش ما نطولش عليكم et vous trouvez dans la deuxième vidéo le reste que j'ai fait.